اقسم بالله انك محظوظ يوم طلع لك هذا الفيديو. تبغى الله يستجيب لك، تبغى الله يستجيب دعائك. الرسول صلى الله عليه وسلم حلف بانه من قال هذا الدعاء ان الله راح يستجيب له. بس انشر هذا المقطع في كل مكان، والله لك اجر ما يعلم فيه الا الله. انشر باللي تقدر عليه، لو تساهم باي شيء والله لك اجره، وان اجر كل واحد نشره بعدك ان اجورهم عليك. ايش هذا الاجر العظيم؟ وش هذا الدعاء؟ اللهم اني اسالك بان لك الحمد لا اله الا انت المنان يا بديع السماوات والارض يا ذا الجلال والاكرام يا حي يا قيوم اني اسالك. ادعى الله باللي تبغاه. الرسول صلى الله عليه وسلم حلف بانه من قال هذا الدعاء ان الله راح يستجيب له. ادع واحفظ عندك وانشره لكل اللي عندك.